آتنا كفات. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يقول الله تبارك وتعالى: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. مؤمن توتا قبروت الرب يجون وري الرب وجين قبر ما برايام من نجي. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. نفس ربين حرامي سيس حق عملي نفس ربين خبج نفس مسلمة أكما سان دمي كافرة أهدي مسلمة فرأته هي مسلمة موتما مسلمة جلقت بلويتشو أكما سان معاهدة قم بيا كافرات الرا دلقاف تكا دبلوماسوما دداتيف نغيني بيتنا خنمي بيتنا دفن أكما سان أمانيس دولة كافرات وجين أرار قبل أرار ولين قبلين نما إساني سنتقون انت ويتشو إذن مسلم وقفامت مسلمين يسيودان كاتب سي حقا جيفمون قب يو شفتا بته خرب نما جيسي نما ساد ها خوني قطعتا بتا إسا قب نمني نما جيسي قصاص قب كسيبر نمني محسن ته ایگا نخا حلال ایگا بلغي فوده سيبات زنا قده ني أجيفم تخان شفاقمه كوني حق كافرين يو مسلمان له لمحاربته ها يو هدي ديك ني أجيفم كوني حق امو نمني مسلمان استه كافر استه خولاغا بوتتنتو قموچو ديگه إسا قد نقول حرام إرى قافتم تقويا قيامة مالي فجيفم سيجا حتى يو كافر الليتي كفري قفا متي خاجيفم نمني سببني كفري كافر تون افتين اجيتشا اساسين كنتو يوم محاربته مالي يو هدي جمع مسلمات بوله يو معاهدته يو دولا سني وجين أرارته أجيتشان دورقا ديتو ولا يقتلون النفس التي حرم الله ورين نجيفني نفس ربين حرام قده إلا بالحق حق عمله مسلمان استيه حقا أجيفمو قبول نجيفم يو إني وان أدب إسا أجيسو أدب أجيش هذا يو دلقيت يو أدب أجيش هذا دلق ني أجيفم حديث عبد الله بن مسعود خيستي قربان توقع رسول عليه الصلاة والسلام أي الذنب أكبر عند الله دين رب بركم تقول دينان قال أن تدعو لله ندا ربي همته ده خانو يا مداهريا وهو خلقك هذا ربي سومجر ربي فكاتا قد ربي ناهم برا يامته قال ثم أي قال أن تقتل ولدك خشية أن يطعم معك المخي أجيسو نوجنياتا صداتو داف قال ثم أي قال أن تزاني حليلة جارك دلين قدون إيغانا جارتي أولاتي وجنسنا قل نمني أولان إسا حمتو إسا نمني ربتي نمني بيخ نمني أولان إسا حمتو إسا في الرأيك دبر إسا تراخيك جارتي إسا تراخشك عردي إسا تراخشك قبين إسا تراخشك والله حتو نمني نكنا خن ربي التمن عن نمن فأنزل الله تصديقها والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ربي جج رسولا قنا دقوم صوف آية خنبوس ورير ربي وجين قبر ما براهيام مني ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ورير لبون هجيبني ربي نجيسو حرام قد حق عملي ولا يزنون ورزنا هنقوني ومن يفعل ذلك يلقى أثاما نمني وانتوتا خندلق أدب دليسا نقل نما أي شيء من هذه الأفعال جيتشو شركي أجيتشا نما زنا نمني دلق أدب دليسا تنني أركتاجي يضاعف له العذاب يوم القيامة
نمني وان كان دلق إساف دجا قد أما عذابني قيا قيامة ويخلد فيه مهانا كيستي زلالم جراتيجو كيست دواما حالتي كيف سلطتها حالتين سلطفما حالتين كيست دواما زنا في مرقا حلال جي نمني دلق كافر أبيخ مرقا جي وردي هاخنا دقيفتي ورتك تكافي جو هنا دقيفتي فيتون تلحاجي تاتي ilma haajii fadhuta eega Muhammad Ahmad jee maqaa isaa ofeeti feetu Faatimaa jee yaam maqaa irra caaltu sayyidati nisaa ahlul jannatin illee osoo yaamame maqaa nabi Muhammadin illee osoo yaamame namni fikraa warra dhihaatana fudhatee zinaa'uun godhin halaali takka takkaaf namni ni khammalee jiraatuun kun waan gaariidha jee kana dhaadheessu seera waan akkanaa kanallee namni dhaadheessee itti amanu kaafiraa beek وإلا مجرد زنا كبائر مالي نمن كفرسيسو شركين بكم تسلتو زنان أجيشان حلال قرأتين نما دلقني كفرسيفتي نما حلال قرأتين حلال جي نور حديثا كان مجمالي خفيتي أجيسي سام مال تدور كيمتي كان مالي الدنيا نوراني نمنجي إيقا جروتي يتيم بشننا نمنجي دردروماتي يتيم بشننا دبروماتي يتيم بشننا دبروماتي يتيم بشننا نمنجي وان كان أكا حلال ابتلال شريعة إسلام خيسابي بيه سنيف ربي ويخلد فيه مهانا زلالم أتش خيستي زلالم أتش خيست دوامجين نمتشي جدا والنخن دلق يضاعف له العذاب يوم القيامة يساب دجاج ولما ويخلد عذاب خيستي زلالم جراتا مهانا فالوعيد بالخلود لمن فعلها كلها ثابت لا شك فيه نمني شركيس زناس أجيتشاس ولينكبو شركتك أجيتشا زنا وري ولينوفويتشو خوني زلالم بدخيسة ثبتون إسا شك ما انقبو خابو قالت من شكتا نما شركي قبو زناس قبو إيه من يقال أجيتشاس قبو نما شركي قفا قبو إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشرك شركي قفا قبو أنانو قيا هاتيو وكذلك الوعيد بالعذاب الشديد على كل واحد من هذه الثلاثة لكونها إما شرك وإما من أكبر الكبائر تكا عذاب هما عذاب الجبا نما وانتوتا تنرى تكا دلق تكا شركي توداف تكا من أكبر الكبائر قد كبائر توداف أما خلود القاتل والزاني إقايسات وديبن نمتجي أجيتشان يوخانو زنا قدون عذاب خيستي زلالم جراتون خنما خلود نخوني جرى خن الرب زلالم جراتون خن جرى لمين خن الرمبوجي مالي جنان شركيز دبتيتي أجيتشاز دبتي زناز دبتي يضاعف له العذاب نمان خن دلقجي هوغاني في شركي في سدين كو ولينتيش بيكما هوغاني في شركي تيز بيكما خلود ما نساء نقلام يما يوم عذاب جبايني زنا في أجيتش الرتز وان أكبر الكبائر تاتيف بكما جيخا قالوا خيس الدوام لا يتناول الخلود خنا أجيتشا متما مسلمته متما أجيتشاتي مسلمته متى زنا قدو قفتيدان خنا لا لي فني حرامي بيخي لبو نساء انجفته نما جيسو نرامي بيخ ربي نما ديسو بيخ لكن قدر أجيسي دوكم قراني متي yeroo san haareetuma filit jeetuma jaartii mataa dheefirraan garagalche jaartiniin ajjeesa hoggaasiniin ajjinuma waraaneew tayyib amma kun dogongoran jaamu nin haaree jaamale sigaleemma takkaa olla takkaa ilma adeera akkuma namma namni wal ajjeesu wan laakin isliminaa ni jaalata tiin ni jaalata tooyida ni jaalata akkuma nabseen injifatteeti waan shari'aan irraa fagaadhu itteen dhalaa wajjiin kophaan bahin aboo dhalaan janajjanin دلانا زيزني تنلافسي هلاليني تن
موزيكان جاكسني هم موزيكان غرزينان نما لا فيسي اسمه لا فيسوتي بتكتة لا في إيماني أركتي خيزبو دين نفت موزيكا له نمنا كت زنا خيزبو جيرو مان كن مسجد الرابع زنا سينو بيه ها بكي زنا دا بكتي ولي كمان بكتي ولي دانسي تباتن بكتي ولي ريكاتن سايبوم ما ديرا بربادي كان من نمني لفاخي جيران كن إيجا ميرا بخيس نما سلاجيزه گندن نقويغا خرا ديرا فيتو ني تو ها اجا قبتو دبو الرب خي قبتو دبو اسی تنا وجن كبابو رو ديرتو وجها سو هنقي حيان نما جدو دمته نمني بكنتاني ولك قبتو تك ولي بوده ودا گندنو خن مخوفه شينا بوده ما شي شينا انني نشينوا ازين نشينا اوغاني فيتي قوي دندمني ايمانا خيستيا أما جريخون خلونني قبتها أما ويخلد فيه مهانن مالي في قبته ينن آية وان قرآن حديث وان براتي جرا خشفت مؤمن توتا يبدراني بهن كيست وارو خنجو جرا ولو فعل من المعاصي ما فعل وإن زنى وإن سرق حديثني جول لنجرا حديث أبا ذر جبريل رسولان سيقاله نمني کرتے گا شرکی واتک شرکین کم نے وری توحیدا جنت زینن رسول وإن زنا وإن سرق جي جبريل وإن زنا وإن سرق جي وقال رسول عليه الصلاة والسلام أبا ذر التيم أبا ذر وإن زنا وإن سرق جي وإن زنا وإن سرق اتدد دي أبا أكمتي وإن زنا وإن سرق على رغم أنفه أبي ذر جي رسول بودر فنيان أبا ذر لفريق وجه ما لفرامة ربي تكيسرات نسينا جي خنين هندا وان جروف جيتشا متى إيمانات إننو إيمان نساء درتو مالي زنان قدو إيمان نساء درتو مالي إنجيسو كسيبر إيمان نساء درتو مالي إنجيسو لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن يجو جرماس نمني زنا قدو على إيمان قبول زنان قدو ابن عباس مالجي أكا قميسات الرابا فمين متى إسا قبا خايما جي وقبا إني زيار راوتي شيني استغفر الله جي ایمان نے سیتی کرتے بے جماس مسنی گلے حال زنا سنمو ایمان نے رجرو اکم ینا نخوچو ترابا فمیت گبا قبا جي حال ایمان قبول زنا قد حال ایمان قبول هنا حال ایمان قبول خمرين دوك اکم تینا نکا قبسا ترابا فمجي ہوگا انی راراوتے بینتے دیرو قومان تاجے اتقد ديبي مسني قال اما خنين آية براتي حديث براتي يجرى شفت مؤمنة مع سيافة وان درجة كفر شركين قيلين هذا لقو يبدراني باخان جو ولو فعل من المعاصي ما فعل ونسى تعالى على هذه الثلاثة ربي نمو ونمتنا ما قال أن الديسي دبتيف لأنها من أكبر الكبائر الرقدو معصية قرقدو تراي فالشرك فيه فساد للأديان شركين وان أمنتاج أمتار رامرت دين بليست والقتل فيه فساد للأبدان الجيشان امو قام المنامات بليس والزنا فيه فساد للأعراض زنان امو ناموس بليس جري لمن سدين كن غرغدا وان شريعه الاسلام ايغو دفته غرغدو بليسن شريعه الاسلام تو وني ايغو دفته ومشني جنبيها شنو ما جو وني زين ايغو دفته توكو دين شركته بليس توكو لبونا مات جيچا بليس توكو ناموسنا مات زنا في ايه اعراضنا ما شنينا ما وني بليس زنا شني في لتمتو زنان ناموس بليسا مكان ما بليس انتلتي تكا ورما حياة قبو برت علمي إيراتوكو هوغا زنا بودي متى إسا قفامت نما إسا دابتو لمي هند مكا بليسا وروا جندوبة مهند علم أبلوتي
كأبلو أديرة توف كأبل تتين أدادات توف كهاتي إساء أبلو ميلا دبيتا كهابون إساء أبلو يسوم نساء أبلو سني زنا وديان هندا ولينغا نجسني إساء نمتي جغان هيغا هوغا انتلتات يو وما مقا إسي قوم بلسيتي انتلا أبلو تهاتي سي أبلو أديري سيتي في تلمين سيتي اللي غندا أبلو انتلا ور أبلو جا تغندي إسوم إساني سني هندا ولله ناموسا غرّا غندا خناج أبسيتي يجو خبجا غندا خناج قبوس تيجو إذن شريعة وني هي قدوفته دين لبو نما ناموس نمات عقلي نما قبينيا نمات مي كما وهنغن رتي يفتي شريعة وان دين بليسا شرك الراخاس ومدين أمنتاب بليسا هنده هنك بدات الرادوركت واللبو بليسا لبو انت يا اين نغافتا سم اللي دكون دنديس في اللي فنس دنديس الرادوركت واللبو نما بليسا ونقلي نما بليسا فرشو ها وما عقلي نما تن دون غدا دوما نما غدا هند تناف والرجمان حرام جو سجاران حرام جو دوم ما نمني جما في سجاران النيسو مدة لاليتي جمان حرام جو أماس وين حلالنا في حرامنا دا وان قرآن في حديث قف خيس الدبة نمني جنما وين علم تنقلني في سنسلادك ما خافت الروية شريان هقتو كو دبتي تكيو دبتي وان سنفكاتا دبا خما ميقا الرقيافم وان تكسي هيمتي شريان وان وان سنفكاتا خما الرقيافم تكرر سدور كتي وان سدور كتي سنفكاتا مقانسي سنتون در كمامت وان إلا وان سين الراس دور كتي سوان قباهون دغنا تدور كم تسن الرقيافمت فقه يجون قياسا نسي دان نمني فقه جونجود سنيم كلامي ربي نكنا جي رسول الله كنا جي فقه مت فقه يجون تندبت من تف ولي قلت دندهوتو فقيه نما قسيت نما مجتهد فقيه نما ديمو دندو جني وإلا شريعان زمن هنداف بوتا هنداف تاتي أكمل تاتي وانك ما دبت بسن تاتي ها مسني قاله تناف ورجمان حرامي جو جچو دندا مالتو يسيچسيس وني يسيچسيسو شريعان وان أقلي نما تتقى هند فرشو الرادور كتيمي فرشو الرادور كتيمي مال أقلي نما بلليسي طيب جمالال أكبر شو بيا تقول تمبليس بيا درانا هو بوچيسا ها سيغالي نمر فيسا osuma namtichi kun raabsinee galeeti booda haraaraan booda qabdoo sirriitti qollafatuu dadhaba namtichi tartiiba irraa baha hoggaa isa qameeni mirkaana hoggaa isa dhabe meeyta sijaaraan isa akkas wantoonni waan kana fakkaata إذن شريعة واني تفتيف عقلي نما إيقو في وان عقلي نما بليسا جانيتي غرق نجل دي مني جمان رامي من كلامي حقا قوانيس غرا مجتهدني علماء عالمني ديمي وهندور كوين هيا مرامبان وان هاري بويا خيسادو في تزمن النبي ينجر تقرآن نبوين تحديث نبوين واني لالو فايدة إسيتي في ركو إسيلات واني زن دبات تشريعان نيسن يمنه نيسن دوركن وانا ري غيا خيسادف فدو دلغات هاتي فدو انياتن تاتي فدو انو فتن تاتي فدو وان فيتي وني عرينيتو فايدة نسي أكمي ركو نسي بوا نسي مالي ركو نسي مالي دلال ميزان يو دبا فايدات هاتي مقان اللي قرآن في حديث خيسة دبتاو باتمال جنان شريعان وان فائدة دبا فائدة دا كانوا هيمتم دفت درانيس
نقلامي حلال ينان قرآن خي سميها أي سدبة مهنجابهم مراتات وفا وان قاري هندا اسني فلال قد حلال قدو في جنبيتي ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث نقلامي طيب والنها رينتون ركو فرستنتا تبرا أفرتم صدم ديدم ركو نقبد ركو إمو فايدة الرقودو حلال ينان تناس أما قرر فكين ديم تسيقالي حلال ينان وان كناس وانتون إمو فايدة نقبدي ركوس نقبدي دبرا شنتم ركو دبرا شنتم فايدة دور كادا ينان وقا فايدة في بؤا في بدي والقطات دور كا حرام ينان ما عيسد قرآن خيسة حديث خيسة نما والله لا كنجا خايو ولي قلاتم قرآن في حديث نسان فيه نبن إني وان فائدانو قبنو حلاليسي خايو ولي قلا وان فائدانو قبن نبليسو أكنو رتي حراميسو دو في خايو ولي قلا خنا قرآن في حديث شريعان تندفتين أما سيني قلي طيب والنسان دبت هقا وان فائدة من ركو في داتاتيو حرامي ينان أما نفسي تنبربان فكينياف دور سيفي دان نما مراد كسي سيفي نما جيسو نرا كسي بر ها رامي ميري نما ربين هيا ممالي طيب غافة سيفي جرا أبلي جرا إيبو جرا تيجي نوني جرتي تيجي نما غاتي چه قبضو لفواسي بوتي مي وان قويد أنما أجيسو دوركي ننجامو أنك كناهن نما ننجامو أجيسا دخرا دوركم تبلي سوات دور فرشو واني راقو دمتو وان دان كيفما غربو إنبا تميرا ديما هنغن الراي أرى كيميكال الدادات الرايو فرشون دلقمتي مقام برات تبافا مما بيران دورين بيكم لكن وان فرشون غافسي دلي دوساني أول دلق مزني قاله مي بيرا قرآن في حديث خيسا في دايوجي قرآن في حديثني والنمان فرشو قافسي حرام قدف وان نما سكرانسي توف وان نما يفول لالشف توف ويرو سنقف يفول لالشف تيديستي أستا اتهم بفتي نمتتي دوما دراوات بفديبي أماس نقلامي أستا نمتهم بفتي بوخي سلوك فتوني تون إذن سمونا ما إيقو فيقا دفته وان فيتين فرشو قافسي تاتوس تأما أميات تاتونيس وان فيتين أقلي نما تكون وان أقلي نما تقمنا دوركا إيقا تاتي وان فيتين بليسنا دوركا دا سنجن سنر دابني يو جمان أقلي بليسن سجاران أقلي نما بليسو نمال جنر دبت داخابو حرامي جنان خري فقيني دي مخارقان سيقالا خري مود تكتي وقفنه ماجو سان ورتيفتو بادياتي فيه نمو ماتا كما هنكا جيش رسول عليه الصلاة والسلام طيب جيش رسول توكيشسن عالمني فائدة ميك الراباس وميك الرقياس تيني الرادور كتاتوس تيني هيا متاتوس نقلا مما وميك الرقياس عالمني والله لا نمو تكت مثلا رسول الله قسم جيجيه تكت مثلا فودي تكت مثلا تدلغت بريدا رسول الله جيجيه تدلغت لكن دبين تكت سني متي سنك ميزانا قلتني وان سنفكاتهم داو سنرق يافتن آيانينيس وان سنفكاتهم دنو سنرق يافم طيب إذن واني سدين كو واني مقام دبتميف شركين دين بليسي تيجي أجيشانو قام بليسيتي زنانو ناموس بليس إذا واشنن شريعان إيقو دا دفت السدي جرخناتو جرخنا بليس سدي واشنن خايون شريعة ولي قلا دفتين تتنو أجيجيف ونتنو أجيجيف ترانو دور كتيس ونرانو دور كتيف واشنن كناف نقلام يما وان قام خيني نبليس وان أقلي تيني نبليس وان ناموس خيني بليس
waan lubbuu teenya balleessu, waan diin keenya balleessu, waan qabeenya keenya balleessu, waan qabeenya keenya balleessu. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يسرفوا إسرافا قبين بالليزامي الراد وركت. طيب تناف نمنيو قبين نما هاتي حركيها مربوت مالي بجد قبين نما كتيفة موجد قبين نما خانا قرين زنادقان وري شريعات أجائب ما شريعان تني شريعة غير جبينياتي أكملتي أنن نمني قرشي سدي هتيتي حركي مرماجي خانا عالمني ديبسا خنف غافا أمنم توتات هقا مرمتي قال شنتم قبدي جيت غافا أمنم توسد يوم مرمتي والقط ديا نما قوتو قبدي ديا إسلاما قال دبا هوري دبا لما ريو خمالا ممخمتك يو ريت هاتكس يو مالك وان قاما خي صحبان لما جيرو قامني لما قابو تقويو برمي والقطة لبو قوتو قب حركتوني قافا أمنم تودا قال ميكا كنميف قال شنتمي كنميف قافا قنتو دامو dirhama sadirra muramti qarshii sadii jechuudha. Gantuun gatiin qabdu. Galaame amma gantuun gatiin qabdu waan ta'eef gaafa ganti qarshii sadirra muramteeti gaafa amanamtee immoo roorroon itti galte gaalli 50 kafalame harki tun tanuma. Khayri nu adala isiisu. Harka gantuu rabbi nu godin nu hanqisu ganinsa. إذا يضاعف له العذاب يوم القيامة نكا شركي تكاسدين وري وجيكب دبين دوغان خانا قطاني إن جاف ما في بالدخيس الزلالم جرات إمو مسلمة هي زنا قفتين تكاجي چايو إرى أركمه هو تكا شفاء أنبيوتا أو مؤمنتوتا شفاء ملائكوتا ربي در دبرا تكا أنك تكا قبتيتي أنك دلي إسا قبتيبها تكا ربين خيري برات إني قبول سنراجوها على كل حال نما إسلامين الرد دوئي كبائر دلي دلقي وصر أن توبتي يودوئي والرئال السنة جماعة إبدت وارجال كتات اللي أكا دليل لساني إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ربين isatti qindeessuun araaramu waan sanii gadi abbaa fadheef toobbaa malillee jechuudha. Yoo gaa toobbatee du'e silattuu toobbaadha san. Toobba ni galaame rabbiin kufrii feete shirkii feete irraa toobbannaan siif araarama. Amma rakkoon nama irraan toobbatin yoo shirkii taate waan shirkirra hamtuudha rabbi irra kijiba taate kijiba kaayuu taate hin araaramuu jedha. yoo immoo dilii shirkii gadii taate rabbiin abba fadheef ni araaramaa jedha. Kunis daliila isaanii irraa tokko. Idan waan shirkiin ta'in ajjechaa shirkii miti. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا نما توبته أمنه وعمل عملا صالحا دلقا غاري چراك إمالي فأولئك ورينسا ورتوبته أمنه غاري چراك سن يبدل الله سيئاتهم حسنات ربي نججيرا في بدي إساني تلت ججيرا في ورتوبته أمنه غاري چراك بدي دران دلقا ترانسان غاري ججيراف وكان الله غفورا رحم ربين أرارم نساء أكام بلا دا رحم النساء تسكام بلا دجي نما توبتين راديبي إلا من تاب من ذنبه وآمن بربه وعمل عملا صالحا فيما بينه وبين ربه نمني دلي إسات الراديبي ربي إسات أمني إسا بربي إسا جدو غاري دلك فأولئك يتوب الله عليهم رب توبة رديبي نما توبتين من تاب تاب الله عليه التوبة تهدم ما قبله توبة وانسي درا مرة دي توبنان وني بكمال إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا
فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات ربين بدي إساني سنغاري جيرافي أكام يكن يجون أكن يجون غارين الدنيا خيستي دلقا إساني فقطو شركيسا دلقا ببريدو إسلامنا بكبوسا في توبة دي بيمير بكا دران شرك الديم غند شرك الديم بكا شر الديم ويس الديم خرا خير الديم فيبدلهم بالشرك إيمانا شرك دانه إيمان بكبوسا وبقتل المؤمنين قتل المشركين مؤمن الجيسو إسانيت كفار الجهاد قد بكبوسا وبالزنا زنا دران دلقا سنرى عفا وإحسانا زنا الرائف قبو افتيسوا بكبوسا وقال قوم يبدل الله سيئاتهم حسنات التي عملوها في الإسلام ربين بدي إساني بججيرة تن اسلمنا خيست دلقا اسلمنا در دلقا يبدل الله سيئاتهم التي عملوها قبل الإسلام حسنات يوم القيامة دلقما همتو دلقا سنو غاري ججيرة في سواب غاري كناف وان الرادي بيانيف وان أبي ذر رضي الله تعالى عنه رسول الرأوفي إني لأعلم آخر رجل يخرج من النار يؤتى به يوم القيامة فيقال اعرضوا عليه صغار ذنوبه نيم بيغجي آخر قرباتك وخاني بالدر بافم قيا قيامة نجي أما تقو دلي إسافي دا جانجيبو جي ربي تراجم ويخبأ عنه كبارها قرقدون إرادو يفماجي تتقو في دام جانيني جبه فيقال له عملت يوم كذا وكذا قيا كنا وانا كنا تنندلين جانيني وهو مقر لا ينكر نفرتا تبقى ننكر يبقى لك وهو مشفق من كبارها إنما قد الراس دا تجر فيقال أعطوه مكان كل سيئة عملها حسنة شوف بدي إني دلقيتنا تلتو بكبوسا في جاني ربي فيقول ربي أما مال جلال بيّنت أما إن لي ذنوبا ما أراها هنا يا ربي دلي براتين قباتنين أسخيستين أركيني جاجي موقع بكت تلتو ججيرمو تأرك قال أبو ذر لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحك حتى بدت نواجذه رسول الله هنكا آؤن ملتوتي آؤن نواجذه وقاجأن آؤن قمسيسا نمالي قرم فومت عضوا عليها بالنواجذ يجون آؤن الرجل الندى يجو قرم فودامت قرم فون نابي جامت مالي ناجز جامت ناجز نفان رباتي آؤن درسي أدراس قمسيسا نيني نواجذ جنين إسي وان قم نتيفني إسي واجب إسمالي قرم فودامت قرم فو سراج أفساون من يوفده وقال بعض من الله عز وجل يمحو بالندم جميع السيئات قرين لما إذا يبدل الله سيئاتهم حسنات ججون شينو إساسا نيني شوفا بديسا إراحكا إيغسي بوتا بديسا هندا تلتو دخايا في قويا قيامات يجو ورين الدنيا تجو وان دران بدي دلقا تلسني غاري ربي نسابة كبوسا شركي دان توحيدا كفري دان إيمانا وهكذا مؤمن الجيسو دان كافرا بكبوسا في الدنيا الرتيب غاري نمو اين يوري كزجو يبدل الله سيئاتهم حسنات الدنيا كيستي ورجعوا علماء قرقدو ور تفسيرات ابن عباس فا سيد ابن جبير فا حسن البصري فا مجاهد فا سدي فا يبدل الله لهم بقبائح أعمال في الشرك محاسن الأعمال في الإسلام جنسان دلقا بدو شرك الدلقات ترنسن دلقا قاري اسلمنا خيسب كبوسا في جد شرك دان إيمانا
أجيتشا مؤمنات قتل المشركين زنا دان إفا خنجان قرين مو قيا قياماتي ربين بدي دلقان سن تراتوب بتنسن قيا قياما ربين غاري ججيرا في بكا همتو هنداو تولتو بوسافي ايقوم الراديب يعني رحمن نساب الله طيب ومن تاب وعمل صالحا نمني بدر راديب غاري چراك فإنه يتوب إلى الله متابا نمتجي خني غار ربي تديبين سديبي آجي يتوب إلى الله يعود إليه بعد الموت تكاو فإنه يتوب إلى الله غار ربي ديب يرجع إلى الله يجودا نمني توبته بدر راديب هوغادو غار ربي ساد ديبيا ربي غلطي ساغل چيچو إقلامي ومن تاب توبان درا الرجوع للشرك جد والثاني الرجوع إلى الله للجزاء توبان ما دبت ميبر ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله فمن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا تاب ويتوب تابان درا بدر بدي رجل رادو قنقر راديبو فإنه يتوب إلى الله متابا جتشون غلطا غر ربي ديبيا غلني خير كربي جرا ربي سيف كفليچو مكافأة يچو تكاو فمن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله يچون غرين علماء دا نمني بدر راديبي وبربادي فول ربيتيف إخلاص أبجا چاتو بتو ملي ها نما يچن توبتني ايغا توبتون توبتو دا كبا كسيگيس رب ما يچ توبتو فإنه يتوب إلى الله يجون خبر بمعنى الأمر جان أي ليتوب إلى الله يجودا شيخ جبريل قلبي نجر ديمي آية مقون دوركا أنك شايت بسلطان ومن أراد التوبة وعزم عليها فليتوب لوجه الله نمني توبة فديه الرم مرته ربي بجتشا توبته فإنه يتوب انتني خبر معنى عبريتي جد ني توبته چونكم معنى توبت وچوتي أكوى الوالدات يرضعن أي ليرضعن يچسنوه المان ثاني ني هو سسنجي أكا هو سسنجي چودا سنو مغلي تكاو ومن تاب وعمل صالحا فليعلم جچودا أن توبته ومصيره إلى الله توبته نساء ديبي نساء غر ربيتي خني جچ ربي دراسني ولدي هذا والذين لا يشهدون الزور ورين قبروتن غغارين وعباد الرحمن انسان ور بك دران دينجي لا يشهدون الزور يجون بك درا خن دين هند قبت غند شركي دقو تاكا بك دانسي ديمو بك درات سنيس بك رغا خجيبا بك چبو ديمو سنيس دار خابو سنيس الرهد مفسرتوتا لا يشهدون الزور يجون شركي دقو دج كجبني سني ولي نمنجره ربي قد توانفا وان دررو جرا جچو رو نخي جبان منجره الرهدون مفسرتوتا يعني الشرك جد لا يشهدون الزورا علي بن أبي طلحة إمو كجي شهادة الزور وررقاق جبان باني چوداجي عمر بن خطاب نمرقاق جبابو ترى أفرتم غرف فولا إساتي قراچوم سے چلے دی بے گدیس مال گدیس مقالا خیسات نان نیسان قبنی اسکر انجے چفولا دی بنی چلے غرفانی نمرقا خجبابه ويطوف به في السوق وقال ابن جريج يعني الكذب والذين لا يشهدون الزور يجون خجب مندبانا مجاهد مو يعني أعياد المشركين أيان كفارا دقودا أيان كفارا دقون كوني تنواجن وجيزني غنم مندورا بيغا أيان كفارا مشركا دقون فدوخ نصارى هاتو فدوخ وقيفتا فدوخ يهودا فدوخ خالما خنهاتو إيدا أيوتا إيدا هجتوتا إيدا ماري إيدا ديكالا إيدا ماري تن الرد هرماتون
bakka zuurii san dhaqu hijiba bakka cubbuu dhaquudha jedha. Cufti ayyaana hoggaan joosiniif gal afaan namaa galoonni dubbatu jira. Akka warra Harargee Ormi leenjifatetti jechuudha. Ayyaana hoggaa jedhan iida baanan isaan. Iida mushrikaa dhaquudha jedha. Gariin immoo meeytarratti iyyurree warri je'e jira. Qataadaan immoo laa yusaaciduuna ahla albaaxili calaa baaxilin warreen dharaa dhararratti hin gargaaran jedhe. Iida kuffaaraa dhaquun dhararra gargaaruudha. Mahmad ibn al-Hanafiyyaadha laa yashhaduuna allahwa walghinaa jebo bakka taphaatii fi bakka sirbaa warreen hin dheyne je laa yashhaduuna azuura tuni zuuriidha. Amma isiniif galaame ibn Mas'uud الغناء ينبت النفاق في القلب جي سربي منافق ما قلبي خيست نما مغرسا كما ينبت الماء الزرع كبشان زرعي واما يرى مغرسوت منافق ما دغادا نمني اكن ما سرب جالتو منافق انجرو قلبي جبين منافق ترترا دماسيس نمني سرب جالنان زناز برجرا سرب جالنان حنني ساغدو سرب جالنان فرنني ساغدو مالف جنان منافقما بغرس خيست قلبي نما سربنا نيسو غويدو غتكلف دلغان نساو غتكلف وقتو اصل زوري يچودا افان عرب الزور والنجامه تزوير والنجامه تحسين الشيء ووصفه بخلاف صفتي فرجيت وان تكفرجيت ود اكن يچون وان تكبريچته فالا بفيسين قبدون على خنوف وان براتي متي وان تكبريچته بفيسين قبدون على خنناف زوري جن تنافو بطاقه مزوره جنبر فرجيتچو ورقه انما فرجيتو مزور جن من كلامي ببطاقه مزوره جن وفي تمويه الباطل بما يوهم انه حق ترى ما فكيسو ده حقنا ما فكيسو اذا كان والذين لا يشهدون الزور يردون ور مفسرتو تبع الرجلين شركي ورندينه واذا مروا باللغو مروا كراما هوغاني في جچ باطلا بك باطلا تردبرن الرائف قدسانيتي مروا كراما جيتم بوتا إسان فكان دابة جيتم وإذا مروا باللغو مروا كراما إذا سمعوا من الكفار الشتم والأذى أعرضوا وصفحوا وقا أذى في الربا في قنا الرادقان كفار الرقتني الراقرقلني روى ابن أبي نجيح مجاهد نذيره وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه قرين علماء دا منسوخة بآية القتال جي بوتا مع سيادة لغوين بكباتلا هندا بوتا مع سيادة وقادا كان ور الرابوني قدتي برقوت يعني إذا مروا بمجلس اللهو والباطل مروا كراما مسرعين معرضين بوتا سدفن ملفودني يوني في حمتو سن الرادور كود الدبن يو إمو حمتو سن الرادور كودن دي حرق همنان تاتوس تاكا أفانين تاتوس لاما تركا ما يرد حمتو سن الرادور كون يو خان قلبين جبه بكساني ميلا هافودو قلبين جبه ني ياما مجي خيسان تائن يامين ساكسي سندقون دوركا بكفر شون الرد تدقمت بكا ديرتي دنسمت قولا لا كمتين الراحة فيته حتى يوم مسلماوته بكا منكرات دور كون دنديني ياما مي شريان يامين سوادا يتي تناينيو سينجي ياما مي شريان يامين سو غراخيتي ديمت شريعه فين ديمتو شريان هوغا منكران نجر سينجي تبليسو يامين اواتون سرغي سيامني بيرا سرد دغني سرد دنسني اختلاني ديرا في دلا والخيس يا خاول الراركر رخاتي خان دي مي فتي اس ولدنغتو اسناتيسا زغالي بجچ زغالي جرت مال دين تنجرتو والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والريوغاني في الرقر أمي آية ربي ساني آية ربي تنغرف من لم يخروا قنبون آية سنرى كان كفنة صما وعميانا
دغلا دودا تاني جچون كرا غرنگل خفرتني تدلغتن جچو بل يسمعون ما يذكرون به وان تنقر فمن سن فرتني فامني ويرون الحق فيه حق كيست ارغني كيس جلد يمن جچو اكنما قرانني سوغا تيمم شريعه نوغا بيتن تيمم اكنما دودا دغلا اكنما اجن قمنه بكم خيريتو مسجدني بيتن انجره شيكم بيتن انجره نمني خطابه يم بيتك تن تكان اركني ورك ويغا وركسيتي مت ور غرقب خوانا مره دغيو دين ربي دغيفته خيجا قب بك علماء انجرت ديمي وبربادت ها سنه ورينا كسي سنيتو قبر ربي تجي كأنهم صم لا يسمعوها وعمي لا لم يروها والردودا نا هندقيني بل لا هنقر خنتاني جي ومن توتيجون إذن قرآن ربي ديمي تببه برتين أقيفتي تدلقته ساني قبر ربي وعباد الرحمن إنسان تاني مو عباد الشيطاني والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا ورد لك إساني كفرت سفندي يا لم يخروا يجون لم يسقطوا لم يقعوا لم يخروا يجون خان خوفين جتشو الرتي لم يخروا عليها قارين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها أي سد بسد باطل در دبة مسن لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو دمير خنا وقعت غرف من باطل إساني سنر قويفتني وان كن يهي عادات يريتدي مات وان تين جاني ورن وريني خنا ها كباطل سنر تنكفني لم يخروا عليها صما قرآن الرقر قبتني وعميانا الإجراء قبتني وان تين عادات يجاني باطل زوري شركي إساني سني في لاهوي إساني دا ديچ سمالي قبني هوي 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 مال قبدي سيغلي ورين كان رتين جنين فني إذا ذكروا بودنتون حرامي أتي مسلم وقا جنين باطل سنر كفي وانكين يجي خرنجيفني باطل الراخو قبا ربيتو أبا خيتي بها آداء أبا خيتي رسلتي أنا بكلام ما والذين إذا ذكروا بآيات عفوا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا ورم ربي ساني خرطو يا رب نوخن بيرن كينيا الرئيس وذرياتنا المان كينيا الرئيس قرة أعين دسي إجا مالف قراجة سلا أصلين قرة قبنا الرافو دب نمني قمتشو قبو إجيسا قبنويتو نمني مو آرا قبو إجيسا أويتو دجا تناف إممان نما قمتشو داني قبناوا إممان نما مو قدا ني أوجن هيغا دسي إجاتين يا سنبود وان نمني وقال لي دسي تجاون تفيدمي قبنة عربني ها غرانا قبني سنجون غرام برزاير وقبني بر غرانا قبنا دانا لو جنجنن سيغلي مال يجو نين غمدي يجو قبلي ربي جا مال يجو وجعلنا للمتقين إماما يا ربي ور ربي صداتو درين غدي ورجي خرتو وجعلنا للمتقين إماما نما نمني خيري خيس جلديم خيري خيست ورجل ديم نغدي وجعلنا للمتقين إماما ها طيب إماما نغدي ور ربي صداتو إسا ورن هرتين نبوداتي في إماما نغدي ها نلّي orma gaarii jala warra deemu nu godhidha nullee warra gaarii jala warra deemu a'immata yuqtaduuna fil khayri bina duree namni irra laallatu khayrii keessatti walam yaqul a'immaan jenne imaaman je takkaa masdara je'aniini masdarri hundarraa bakka bu'a je'anii yuqaalu amiiruna haa'ulaa'i umaraa'una jechuu sanuu وقيل لأنه مصدر كالصيام والقيام هندرا بكبوه هندافتا يجمي في نتا أئمتنا كوان جيتي قال الحسن نقتدي بالمتقين ويقتدي بنا المتقون نمني ربي صداتو نور اللالتين نلين ور ربي صداتو رت ور اللالتين وهاقود والرجل قال ابن عباس اجعلنا أئمة هداة
إمام من قرق أجلون ما عندهم يا ربي نقدي كما قال وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا دوري نما دوري ديمو أمريتين ين نما قتيل تقونيجي ولا تجعلنا أئمة ضلالة يا ربي إمام من نما جلس خرا ربي ترى فرعون ناس إمام أبيه وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار جي ربي الإماموتا قريب الدان ما يامن قونيجي أولئك يجزون الغرفة بما صبروا والرين قاتشرا خاسي عباد الرحمن كوان دلقوا قبن دلقا وان ديسو قبن ديسا سنجي يجزون الغرفة قلا ديرا قلت قلف منجي بما صبروا وان طاعت ير صبرني حرام حجب راي صبرني وان انسان دورك راي سوان صبرني مصيبة أدى أذى كافرون در وان صبرني وإذا مروا باللغو مروا كراما جيمر أذى تنون در صبرني ويلقون فيها تحية أتشخي ستني قلنا مني نقسم ما جيب ليسو تحية ينتن أي ملكا ججو نقسم ما في وسلاما ججب بريدا أتشخي سقلنا مني ويلقون فيها تحية أي ملكا ججو وقيل بقاء دائما تحية ججو جروز العالمين في وسلاما قرين رت سلامة ملائكان الرس سلامة ربي الرس سلامة سلام قولا ججار ربي الرس السلام عليكم يا أهل الجنة جار ربي والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار ويسلم بعضهم بعضا لا يسمعون فيها لغوا إلا قيلا سلاما سلاما خالدين فيها أتشغيستي وارو هالتانين حسنت مستقرا ومقاما واتلتي جنني واتلتي جهة قبسماتي في جهات سماتي نيس أي موضع قرار وإقامة جج قل جئ ما يعبأ بكم ربي مال دنتا سنك بربينك تانا آيات إشكالا جين قرطبين تفسير رئيسي دا ألفات هذا قل جئ ما يعبأ بكم مال دنتا سنك بربينك لولا دعاؤكم سلا إسيام جرات باته جوابني لولا دا محذوفي اي لم يعبأ بكم جيتو دنتا سنتين قبو لولا دعاؤكم جيتو لولا عبادة والنيس أوميف وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون دعاء معناه عباداتي والرجيجة دعاء معناه عباداتي وقال ربكم ادعوني أستجب نخرت دا إسنفين كيبلا إن الذين يستكبرون عن عبادتي دعائي ريفو زمالي ديبس يما عبادت ديبس ما ربي مال دنتا سني كبا لولا دعاؤكم سلا عبادان تيسن جراتو باتي ربي نه دنتا داف اسن نومني دنتا سني كباتو اسن نومني اكا عباده غرتني اتين تلفويتني في سن اتهاجه مداف اسن نومني اكا عباده غرتين توكچوم ستين راتل فويتو مالي اكان سر راتل فاو في متي امني غلقاو سيغالي فقد كذبتم دوبا وان التيامم تنكن ضدني جرتن عباده ربي تنا امته هندبال ربي خلقي هند ونتي اومف عبادات عباده سلا عبادان تيسنجراتو باتي اسنو انن دنتان اسنو منجرو اكنا غبرتني نا نراتر فويتني مالي اكان اسن راتر فاو في متي خليني اسنو توكو فقد كذبتم من موان عبادات يامم تنكنا كفار بانما كجب سيفتني جرتني فسوف يكون لزاما كجب سيسون كيسان كون غنادته وجراتا عذاب سنين الدنبات عذاب سنين الدانين باده توجراتا خراغ بابا ده خنا براس يچدو جرايرونس والغيسه جرتنا تفكاتي سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك يا براقبه نتدي ان شاء الله